السلام عليكم شباب، شو صحتك؟ راح تفرج قناة Gaming ابو كرار، وصل مقدمة بالعالم. طبعا اليوم الحلقة التاسعة من الشاحنات. طبعا شباب، التاكسي، نسيت اقول الحلقة الخامسة. طبعا السلاسل راح تتقفل، يعني بعد هاي الشاحنة بعد لها ست حلقات بالزايد تتقفل. واريد اوصل 50 مشترك قبل لا ندخل 2024. يا احلى متابعين بالكرة الارضية، يا الله. طبعا اليوم شباب، بس خل اسوي هيك عن الصوت. هي هسه تحجب الصوت. خل ننزل الجامات شباب، بس ننزلهن. نزل نص نص. يلا. شباب، اليوم لا، ما نمشي هواية احنا، مو ايه، ما نمشي هواية يعني. ناخذ لنا طريق يكون شوية صغير. لا، هذا هم كبير يعني. هذا 72. اوه، هذا هواي والله بعيد. هو اعتقد ماكو، هاي اكثر شي شباب 192. شوف لنا واحدة، شوف واحدة وارجع لكم شباب. شوف، اذا نزلت جام الصوت يعلى، واذا صعدته ينصى. والله رهيبة، مساعدة كلش. طبعا هناك هي عمود ناخذها ونتوجه من كركوك الى سليمانية اربيل، يعني نمر على سليمانية ونحطها بال شبيك من المطي. الله واتوب عليك. لازم ناخذ زايد شباب عاد نلوف براحتنا. شوفوا، صارت براحتنا. شنو ايش قد اسحقاني يا اخي؟ خلينا نوصلها نرجع. شاهد عزيزي المشاهد، طبعا شباب ما فتحت face cam لان الكهرباء مطفية. انا مو سايق تريلا. ضيم طبع، اقول لكم ضيم شلون مشت شد. يلا دوس لها هسه. لا، وين رجعت بقى يا اخي؟ ايش قد اغلط؟ بعدين طار تقريبا 3 دقائق على المقدمة. يا الله، طبعا مقدمتي قصيرة انا شوية بس سريعة. شباب، مشكورين على 24 مشترك. يا الله، اريد ندخل 30 بسرع وقت. يا أعدائي وجت، نحن سود الهجت. طبعا أنا مو صايغ ذيب شباب. طبعا أريد أحكيكم على كم شغلة بالقناة شباب. طبعا أني ساعة ونص بس أقرأ التعليمات. اتضح لي بالتعليمات شنو؟ ان انت لازم تحط صورة مصغرة على مود ينقرون عليك، ولازم اللي يشتركون بحسابك. فانت اذا جبت مشتركين تبادل، طبعت اللي على اي موقع، والله اشترك بحسابه واشترك بحسابك، جيب لي مشتركين واجيب لك مشتركين، مو راح يشتركون هم بعد، ما محتواك ما يحبوا، بس يريدون اشتراك وتبادل. فشي يسوون؟ اذا مو تنشر فيديو ما ينقرون على الفيديو مالتك، الاشعار مالته ما ينقرون عليه. فهاي يوتيوب تقول هذا الحساب ليه ما حاطيه اهمية والراقبة، ما حد يحبهم ولا هاي، يطون تغطية على حسابي. فاني جاي اوصل اربع مشاهدات وثلاثة لين اكو تغطية، اكو يتابعوني واكو يتابعون فيديوهات. انا لازم باليوم فيديو فيديوين بالزايد، بس انا شي عندي سلاسل هواي. من اوصل 1000 مشترك دا انشر كل يوم فيديوين، لان اذا انشر لك 10 فيديوهات بيوم واحد عليه من يا فيديو تروح تشوفها مثلا. العفو شباب، يا فيديو تشوف الاول، الثاني، تشوفن كلهن؟ شي اكيد ما تشوفن كلهن، لان اول شي انا ما مشهور، وحتى لو مشهور ما يشوفن كلهن. يعني هالقد انت تحبني؟ شنو هي؟ فهي هاي احد اسباب الفشل. انشر فيديوهات. طبعا استوني حذفت 19 فيديو، حذفتهن. يعني اريد ابدي بداية جديدة. يعني انا انطيت لامي 15,000، لسه ما اشتريت لي خط، خط ما بطلت لي، والله ما مشتريت لي. اريد اصور فيديو مصغر. يعني شباب، شو ما حد طلب من عندي بناء الهرم، ما حد علق لي، علق ايش بيك؟ ان شاء الله انزل فيديو كيف تصعد حسابك او. او كم معلومة تفيد حسابك اذا انت صانع محتوى. يعني صايق زربة شاكم. هاي اللعبة الزومبي طبعا حلوة شباب، اذا تريدون استمر لكم بيها ما عندي مشكلة. طبعا مسلسلات بعد ما سويت اكسمان والشلش، واغاني انا هاي لازم اضيف لان انا عشقي، فلازم اضيفهن، اضيف لي باليوم بدل اللي نشر السلاسل اغنية واحدة كافية. طبعا شباب هسه اني يعني هسه تجرب لك فتح قناة، اذا وصلت بساعة واحدة 4 مشاهدات ما تقدر، يعني اكو يتابعوني ترى، يعني على فكرة مشتركين مالاتي مو وهميين مثل قناة الثانية وصل 220 مشترك، وهمية لان ما جاي تصعد مشاهدين، ما جاي يصعدون، لان تقريبا 35 مشترك وهمي. فهمت يعني شلون؟ شنو السرعة فلاقية ورب الكعبة. طبعا شباب ساعة ونص ثاني بس اقلب بالتليفون وعايف التصوير وعايف الدراسة، الله طيح حظني. لازم انا هسه اكمل قطعة واكمل انشاء، وباكر اقعد من 9 اراجع لان عندي امتحان شهر انجليزي. شباب طبعا الغسل والتشحيم ان شاء الله راح اسويها بعدين. اقول لكم حبيت اللون الاسود فعرفت على اللون الاسود. هاي كملناها احنا. هاي بال10 راح ينزلن، يعني بس بال10 اقدر انشر 10 فيديوهات، يعني انا كل 3 ايام جاي يقلن فيديوهات، يعني ما ثابت الملكية، فلما يصير 10 يصير 10 فيديوهات تنزل، دور تتقلص ل9، دور 1، دور 0، 0 الدور. عمي number 1 بالسياقة. وجه إشارة صير خضرة، انت صير خضرة ليش؟ صير خضرة، صير خضرة جاي يقول صارت خضرة. عمي number 1 باع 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 السياقة، باع السياقة. لك عمي number 1. شباب نص السنة إذا وصلنا عبرنا 100 مشترك. إذا عبرنا 100 مشترك افتح face cam والغرفة اسوي لها ديكور يخبل، ديكور جد اضحك، ديكور يخبل والله. خلينا نشوف الواقعية، شوف الواقعية يابا، شوف دوس brake، دوس brake بيها واقعية، لازم brake. شوف الواقعية، شوف الله نسيت انزل التاير، والله بعض على الواقعية يا الله. شوف الواقع عمي number 1 بالواقعية هاي اللعبة. الثاني افتح الباب بسرعة، استعجل. شو طبعا لنا وصلنا الحلقة، لا تنسون like واشتراك. See you. Bye شباب، كافي bye.